السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة مطبخ أم نضال، ومرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. وصفتنا اليوم كما كتشوفوا هما لي كروكيت اللي غادي نحضروهم بالسمك وغادي نعمروهم بالجبن، فكيجيو رائعين جدا. فكما كتشوفوا انني درتهم بجوج ديال الاشكال، على شكل طولي وايضا على شكل دوائر، فكيجيو رائعين جدا ولذاذ، وايضا غادي يعجبوا وليداتكم. فنخليكم مع المقادير، طريقة تحضير وفرجة ممتعة. فكنحتاجو هبرة ديال السمك، تقريبا واحد 400 او حتى 500 غرام ديال هبرة السمك، شويه ديال الكروفيت اللي كنقيوه طبعا. غنحتاجو ايضا شويه ديال الرز الابيض العادي اللي كنسلقوه مزيان. غنحتاجو جبن البلوك، غادي نحتاجو ايضا الهريسه كتبقى طبعا اختياريه، غادي نحتاجو عصير ديال الحامض، غادي نحتاجو صلصه ديال السمك اللي كانت متوفره. ما كانت متوفره كنعوضوها بتوابل السمك اولا كنديروهم بزوج. كنحتاجو ايضا فصوص ديال الثوم اولا الثوم بودره، كنحتاجو 2 معالق كبار ديال الياغورت طبيعي، كنحتاجو الملح وكنحتاجو البزار. كناخذوا الهبره ديال السمك ديالنا، فهنا ممكن تستعملوا اي هبره ديال السمك طبعا، غير تكون ما فيها الشوك، مثلا الميرلا اولا الفرخ. كنضيفوا ليها الكروفيت، كنضيفوا الفصوص ديال الثوم، وكنضيفوا توابل السمك. ايضا هنا كنضيف الصلصه ديال السمك، فهاد صلصه السمك كتكون مالحه فنردوا البال مع الملح، وكنطحنوا هاد المكونات مزيان. كنخويو لوبول ديالنا من السمك اللي طحنا، كنضيفوا بلاصتو الرز وكنطحنوا حتى هو مزيان. فهنا غادي تسولوا علاش انني ما طحنتهمش كلهم في مره، فما كيتطحنوش لانه يقدر يتطحن لينا الرز بسرعه وكيبقى السمك، فمن الافضل هكذا كطحنوا كل واحد بوحدو. ثم هنا كيكونوا مطحونين بجوج، ممكن انكم تخلطوهم غير في بول اولا ممكن تعاودوا تطحنوهم هكذا كيتخلطوا مزيان. ننزلوا خليط السمك ديالنا مع الرز في البول، وكنضيفوا ليه باقي المكونات. فكنضيفوا عصير الحامض وكنحركوه، ثم كنضيفوا الياغورت الطبيعي وكنضيفوا الهريسه. هنا الا ما درتوش الهريسه فعوضوها بشويه ديال البزار. كنخلطوا هاد المكونات مزيان مع بعضها، وهنا كتشوفوا يعني كتذوقوا الملح باش تضيفوا، لانه كما قلت لكم الصلصه ديال السمك مالحه وايضا الهريسه كتكون مالحه، فهنا كتذوقوا الا كان خاص الملح كتضيفوه. كنخلطوا هاد المكونات مزيان وكندخلوه للمجمد باش كيقبط راسو اولا كيتجمع. كنقطعوا جبن البلوك ديالنا المربعات اولا القطع باش كنعمروا به اولا كنديروا كحشوه وسط هاد لي كروكيت ديالنا. غادي نشوفوا من بعد كيفاش. فكيضيفوا لي كروكيت ديالنا يعني كيعطيوهم ديك التعليكه من الداخل، لانه الجبن بعد ما كنطيبوا لي كروكيت ديالنا فكيذوب لداخل، فكتكون القرمشه ديال لي كروكيت من برا ومعلك بالفرomاج من الداخل. كنحتاجوا لا شابلور، كنحتاجوا البيض اللي كنضربوه مع شويه د الملح والدقيق الابيض اولا الفورص. كناخذوا شويه من خليط السمك ديالنا، هنا كندهنوا شويه يدينا بالزيت باش كتساعدنا، وكنوضعوا وسط منها قطعه ديال الجبن وكنلفوا بين يدينا. فهنا كنشكلوا على شكل طولي كما كتشوفوا، يعني الشكل اللي بغيتو. ثم كنمروهم في الدقيق الابيض اولا في الفرص، وكنحتفظوا بهم جانبا هكذا باش ما كنوصلوش يدينا، يعني لانه الا دخلناها دابا في البيض فغادي يدينا كيعمروا بالبيض. فمن الافضل اننا حتى نمروهم كاملين في الدقيق عاد ندوزو للمرحله ديال البيض. غادي نكمل بنفس الطريقه. فكنتهني يدي بشويه ديال الزيت، كناخذ شويه من الخليط ديال السمك وكنوضع وسط منه قطعه ديال الجبن وكنلفو على هذا الشكل، ثم كنمروا في الدقيق. دابا غنديرو بشكل دائري، فبنفس الطريقه كناخذ شويه من خليط السمك وكنوضعوا وسط منه قطعه ديال الجبن وكنلفوه على شكل دائره. دائما كندهنوا بيدينا بشويه ديال الزيت باش هي اللي كتساعدنا، ثم كنمروها في الدقيق وبنفس الطريقه كنكملوا يعني الخليط ديالنا كامل.
بالنسبه لهاد لي كروكيت فممكن انكم تضيفوا فيهم الخضر باش وليداتكم كيستافدوا منهم اكثر. فاكتشفت معكم هاد الطريقه ديال الخضر داخلين في لي نوغات ديال الدجاج، غادي نخلي لكم الرابط ديالهم في صندوق الوصف. فكيجيو رائعين جدا، وطبعا وليداتنا كيستافدوا من الخضر بلا ما يعرفوا انهم كاينين. فممكن انكم تطبقوا هاد الطريقه ايضا على هاد لي كروكيت ديال السمك. هنا بعد ما كملنا التحضير ديال لي كروكيت ديالنا كنمروهم في البيض، ثم كنمروهم في لا شابلور. هنا كما كتشوفوا لا شابلور اللي استعملت فهي اللي كتباع في الاسواق، فكتجي رائعه جدا، كتعطيهم قرمشه روعه. فكتلقاوها عند الناس اللي كيبيعوا العطريه، يا اما كتاخذوا كتكون في علب يعني في باكي، او لا كتشريوها بالعبار فرا متوفره كما قلت لكم، وفعلا كتجي رائعه. ايضا كنت عطيتكم واحد لاستوس، الا كنتو بغيتو طيبوا هاد لي كروكيت ديالكم في الفرن، فضيفوا شويه ديال الزيت في هاد لا شابلور وحركوها مزيان، وعاد دوزوا فيها لي كروكيت ديالكم. فمن بعد ما كتدخلوهم الفرن فكيجي اللون ديالهم ذهبي اكثر وكيجيو مقرمشين اكثر، يعني بحال قليناهم. كنبقاو مستمرين بهذه الطريقه حتى كنكملوا لي كروكيت ديالنا كاملين. هنا الا بغينا نحتفظوا بهم فكما كتشوفوا انا ستفتهم هنا في بلاطو، كندخلهم للمجمد، كنخليهم حتى كيجمدوا مزيان كيتماسكوا، وعاد كنجمعهم في علب هكذا كيسهل عليا ملي كنبغي نهزهم ما كيكونوش ملاصقين، فكتكون كل وحده جمدات بوحدها وكيسهل عليا انني نجمعهم. ايضا هنا ممكن انكم ديروا فيها كعويدات كما كتشوفوا بهذا الشكل، كتدخلوا جوج ديال العويدات. ممكن ايضا تستعملوا هاد العود، ولكن هنا من بعد ما كيتقلاو عاد كتقدموهم فيهم، او لا ممكن تستعملوا دوك الرجيلات ديال لي كراب. كنت ديجا شاركتهم معكم في واحد الوصفه ديال لي كروكيت. ندخلوا رجيلات ديال لي كراب، كندخلوهم شويه للثلاجه اولا المجمد غير كيقبطوا راسهم شويه، ونتلاقاو باش نطيبوهم. كنسخنوا الزيت ديالنا، طبعا بعد ما كتسخن كنقصوا من النار، يعني كنخليوها على نار متوسطه، وكنوضعوا لي كروكيت ديالنا حتى كيتقلاو كيتحمروا يعني من جهات كامله. كنوضعوهم على ورق ديال المطبخ باش كيتشرب داك الزيت ديالهم، وكما كتشوفوا فهذا الشكل ديالهم من الداخل. من بعد ما كيطيبوا فالفرماج اللي كيكون الداخل كيذوب، كيعطيهم واحد التعليكه رائعه. وطبعا القرمشه ديال لا شابلور، ونخليكم مع الشكل النهائي ديالهم. اذا هذا الشكل النهائي ديال لي كروكيت ديالنا كما كتشوفوا فكيجيو على هذا الشكل، كيجيو رائعين جدا ولذاذ، ويستحقوا انكم تجربوهم لانه كما شفتوا ساهلين وسريع التحضير. نتمنى الوصفه تعجبكم وتجربوها، ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليوا لي لايك، تعليق، اشتراك في القناه. وايضا المزيد من الوصفات زوروا الموقع اللي هو www.cuisineomnidal.ma. ما تنساوش تنضموا صفحتي على الفيسبوك اللي هي شيوات اومنيدال سواء بالعربيه ولا بالفرنسيه. ومرحبا بكم دائما وبالصحه والراحه.